وال. شباب ترى بعد دقيقة منا الدقيقة 20 داعم يطب عنده ويطلع، وياهل منهم يحب يستقر ويفكر يضرب ويلحق يشحن وما ادري شنو. يلا فانتوا لا تفكرون بالجولة، بعد الدقيقة طويلة، الله كريم يجيب الله مطر. شيروا الكردستان، شيروا الكينج احمد، شيروا الجي جوكس، شبيكم كلهم جمع من بث بارق ونارو، شبيهم علي؟ الكبس اللي عندي بالله. بالبايسكل. وان تكبيس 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 تكبيس، هذا المربع كبسوا بيه. شباب قولوا لها النار واحمد مخطوب، ترى اليوم انخطب الولد. بينا دق دقو ولد حيدر علي طحنا. هو الشاقة، اوكي، هو الشاقة، لا عندي شي وياه ولا هو عنده شي وياي، تمام؟ الشاقة لا تظلون تاخذوها بغير طريقة او هيك شي، ما عندي شي وياه، اوكي؟ الولد اعتبره مثل اخوي، اصلا هو الولد متزوج. والله العظيم منو متزوج؟ منو متزوج؟ اخ قلبي يوجعني. شكرا الله ملاك. ليش برا تحضرين؟ الجولة، برا لا الجولة تحضرين ملاك. كردستان. تردين الطكتم 5 دقايق، لا تحضرين ملاك. برا الجولة ترى الحضر زين، اذا تحضر مو زين على حسابك نارو. آه. قصة فرفش برا الجولة. ما والله صفوا من تنسي. الداعمين المكبسين، المكبسين ما قصرت. المكبسين والله حب كبير. والله حب كبير، والله ما قصرت. يقول لي معلق يمك، هاي ثاني جولة معلق. احنا رجال الفلوجة. خلنا نحكم جولجان، اني جولجان. لا احكمي نوني كل شيء ولا حد يندق بجوليون. لا عادي، اول حكم يا اخي اضحك يا جولجان، اضحك يا اخي. امانة بس انا ضحكة ما عليك انتي. جوليون. بارك أحمد. بارق يستحي مني ما راح يحكمني. لا ليش؟ بالعكس عادي، خليه حكمك. بارق انا اعطيك احكام لي. يلا. الحكم الاول عقب باكر سيارة ادز لك تاخذك ونطلع انا وياك لاربيل اسبوع ونرجع. الحكم الثاني حلوة الاحكام، حلوة الاحكام. ضحكني ولا إيه. شنو؟ تجي يمي للرمادي عازمك على منسف عليه طلي كامل. الحكم الثالث والاحكام شو؟ ليش انا اختار كل الاحكام؟ لا انا بارك اختار كل الاحكام. الحكم الثالث. الثالث. يا اخي ليش مو انا ولد يا اخي؟ تتنمر على نارو. احكام الاغنياء يا اخوان، لا تنصدمون. الحكم الثالث شنو؟ تتنمر على نارو. لا كل شيء ولا نار. الحكم الرابع. الحكم الرابع تتغزل بجوليان. الله، شوف انا الحكم الاول والحكم الثاني مغريات. والله شوف انا عندي مراجعه مال الدكتور هناك بربي. بس والله العظيم شوف تمام. انا ادري بيك انت ما تقصر وذهب وطينتك طاهرة، بس شنو حبيبي. المشكلة؟ بس اسمعني اسمعني، المشكلة شغل، والله أنا عندي عندك شغل لو لا؟ أي ما اقدر. فجوليان حبيبي اموت عليك، انا احبك بدون حكم. جوجو لك انت موطا ازبري، انت قناص الليزري، مو بيدي حبيتك، صوج قلب وسرسر. الله. اقول لك هاي غزل، هذا الغزل مال وحده جاي تفتر بالسعدون لو بالبيت. ايش يقول له سرسري؟ ايه. قلبي قلبي قلبي. يا نارو. والله ان شاء الله. شقتني بال comment زهراء تحبك. اموت على الزهر. لك نارو راسه زغران لو انا ما ادري ايش فيه. ها؟ لك راسك صاير صغير. معقولة؟ والله نارو يا اخي صار ما شلونك، بس هناك كنت هناك راسك كبره ماخذ لك شاشة كذا. انا ما لحقت على نار من كان شعرها طويل. اوي ضعفانة، امي كانت تتوكلني. يما الساعة 9 تبقى يمك يما. والله والله والله، اختي بعدها قاعدة بنفس المكان وتراسل. والله والله. ويا من؟ ويا من؟ يا من السالفين؟ هاي شلون تنام اذا تيجي تحكي وتصيعين وهاي؟ ما تنام، هاي جنية ما تنام. شفت المقطع بيش سويت؟ اعطيها والله، المفروض تحجزي لها غرفة انت على حسابك وحدها. هاي مال نفر، هاي كبيرة الغرفة، حيل كبيرة. كبيرة خرب. هاي هيك وصلت. ها. يعني suite هذا لو غرفة؟ غرفة، هو مثل ال suite. شلون اعوفها اختي وحدها؟ ما يصير. ايه، ما يصير. كلش. ترى تقدرون تاخذون غرفتين، واحدة مفتوحة على اللخ، بيناتكم باب، okay، وانت بغرفتك لا، اختي تهوشين شلون؟ براحتك. اختي. هاي فنادق ما اتوقع يعني موجودة عندهم، جوز بس بدبي هيك بالامارات. ما لا. عندي. شنو سالمين؟ تمام. ايش بيك؟ اكو هيك؟ اي لا. فندق 4 نجوم وفوق بي هاي السالفة. مفتوح؟ ايه، غرفتين. هسه عندنا فنادق بالشمال 5 نجوم بس ما مفتوحات. يا اخوان، ترى مال نفرين يعني. شلون ما مال بيها الغرفة حبيبي؟ مال نفرين مو ياخذون الغرف. مو بس نفر الواحد، ياخذون اداء نفرين، يعني سعر مال نفرين مو بس واحد. لا، هو جاي يقصد إيه، غرف غرفة مفتوحه. اكو عليك. احنا طبينا فندق 4 نجوم. ايه. انطونا اجرنا غرفتين. ترى هذا الفندق حيل غالي وبنص الاشتاد. هسه راويكم وافتح لكم إحنا بنص من الباب. اسطنبول. بنص الاشتاد. شنو نروح اشتاد بنص هذا؟ اسطنبول بارق. يعني شنو الاشتات بالعربي احمد؟ يعني الحي بنص center مال المنطقه. ال center. ال center، بنص ال center. احنا انطونا غرفتين. يعني هسه انزل يوم السبت. بس خلي احمد. جوليان يسولف، قول عقرقه ما تسكت، طر طر طر. ايه، سولف حبيبي جوليان. اخذنا بنص اسطنبول فندق، بس تعرف شنو؟ غرفتين، واحدة ام نفرين والثانية هي هم مال نفرين، بس منطيها صديقي suite وشي مو طب الغرفه، هي غرفة مال نفرين، قدام اكو باب ورا البرده، فتح الباب لقى غرفة ثانية بيها ثلاث، يعني مال ثلاث اشخاص. إيه، هذا suite، هذا suite، هذا مو بس احنا ما لا طالبين لا suite. حبي، لا لا. والله. الفنادق ال4 نجوم دائما تلاقي بكل فندق مثلا فد طابق او فد 20 غرفه، واحدة مفتوحة على اللخ، بيناتهم باب. انا ما سائل، بس يعني انا ما لو جوز لو سائل كان اشوفه. هو هم بس انطوا إحنا غرفه. شوف. هم انطوا غرفة تكرمون حمام وبعدين تجي الغرفة هي السرير وبلكونه، فقدام السرير اكو هم هنا باب، فتح الباب لقى غرفة بيها يعني مال ثلاث اشخاص suite. احنا يعني دائما صار- نروح، اني وابو عناد والولد نروح دبي، okay، ناخذ وبتركيا هم نفس الشيء، نروح ناخذ الغرف، لازم ناخذهن انه واحدة مفتوحة على اللخ، okay، بيناتهن يصير بس باب على مود تخاف احد يريد ينام قوة او صوت، تمام؟ هي اخذناها، صح، هي اخذناها. ايه، دائما ناخذها هيك. واحنا شنو؟ لا، لان دائما لازم ابو عناد نشمره بغير غرفه، ما يصير ويانا بنفس الغرفة. نشوف. لا، ابو عناد ما ينام اذا ما يسمع اخبار. صدق؟ اي والله العظيم، يشغل اخبار يمه لو هذا ال National مصطفى، شكرا. يلا ينام. وظل إيه، أبو التليفون عناد. مشتغل للصبح. ايه. والله كلنا يا ابو عناد، مو بس انت. حتى انا بهاي الحاله، بس مو هو يعني، بس مو اخبار. احنا رجال. مصطفى، thank you حبيبي. بس هاي ما تدفع، مبينه. يا هي غالية غالية الفنادق هناك؟ وين، بالمانيا؟ ايه. لا، رخيصه. الله يشهد بارق. رحت، مو رحنا اسطنبول ورجعنا، فاحنا ما دفعنا كاش، حولناه على البنك من تليفون تليفون، فهي ايجار كلها، التامينات والايجار مال غرفتين صار 6000 ليره. بس هو خطيه شو مسوي؟ محول لي الرقم مال البنك مالته الدولار مو مال ليرة. والفلوس ما رايحات، واحنا وصلنا اليلوه ودقعينا، وخطيه الرجال هو موظف هنا يقول بس الفلوس ما وصلن، يعني مبين من صوته خايف. انت بس خلاص انزل من الباخرة ودز لي ال IBAN مالتك مالت الليرة واحول لك اياهم. والله العظيم لو غيرنا ما حد يدزها، والله ما حد يدزها. يقول له دز لي ال IBAN.